تعلن شركة أفكاريوس عن تصميم جهاز للتنفس الاصطناعي. الجهاز يدعم جميع أوضاع التنفس الاصطناعي الرئيسية والمعتمدة دولياً، كما يحتوي على دليل تشغيل مدمج لمساعدة الطاقم الطبي في ضبط الإعدادات. واجهة المستخدم صممت لسهولة الوصول للإعدادات والبيانات بما يلائم طبيعة العمل وتضاهي الماركات العالمية في ذلك، كما أنه مزود بالبطاريات في حالات نقل المرضى أو في حالات انقطاع الكهرباء، ويحتوي على كافة المنبهات وإشعارات الإنذار المختلفة حسب المعايير الدولية، كما يمكن عرض وإعداد حوالي 50 من العلامات الحيوية المهمة للتنفس الاصطناعي. يتميز الجهاز بقدرته على ضبط جرعة الأكسجين تلقائياً سواء من مصادر عالية الضغط أو منخفضة الضغط، وهي ميزة لا تتوفر في أجهزة التنفس الاعتيادية. إمكانية مراقبة الجهاز والتحكم التام في كل وظائفه عن بعد مما يقلل من أخطار التعرض للعدوى، ويوفر الوقت والجهد على الكادر الطبي، ويمكن الاستشارات الدولية من أي مكان في العالم، ويعد هذا سبق عالمي تفتخر به شركة أفكاريوس.